أبا قدامي ملخت يوحنس معرف كلته قصر عصرتو حمشته أصع عصرتو شبعته إنا زلنا كم زيبل نعلم ويس نتاب علم زلو أي تفتو حد أكوان علم انتفتوه فقر أبو يبلون كله إتاب علم زلو فتوة سجان فتوة عينتن نبرت عبيتن إزغاب علم إيو أمبر كاب أبوس أيكونن علم تحل فيها فتوة تاخا يتنفقاد أملاخ زقبر جنا نزل علم ينبر يبل قال እግዚአብሔር አምላኽ ይመስገን ካብታ ዝሓለፈ ግዜ ዘቆምና እያ ልክ ካብ ኢና ክንብገስ ኣብዚኣ ምስ በፅሓና ኢና ኣቂምና እያ ብዛዕባ እቲ ፍትወት ስጋን ትብል ኢና ተሓሳብ ምናልባሽ ቁርብ ክትሓሓዘልና እንተዳ ደሊና እቲ ኣብ ዓለም ዘሎ ዝብል ሓረግ ጅምር ኣቢልና ኢና እቲ ኣብ ዓለም ዘሎ ኩሉ እንታይ ከም ዝኾነ ርኢ ኣቢልና ኢና ጠጠው ኣቢልና እዮ ስለዚ ልክ ኣኻባ ዝቕፅል ዘለኹ ካብዚኣ ማለት እዩ ፍትወት ስጋን ፍትወት ዒንትን ንብረት ትዕቢትን እዩ ትብዓለም ዘሎ ዝብል ነዚኣ ርኢና እያ ኣሎና ሕጂ እቲ ፍትወት ዒንቲ ፍትወት ስጋ ፍትወት ንብረት ትዕቢት ዝብል ኣብ ዘፍጥረት እውን ዘሎ ኢየሱስ ክርስቶስ እውን ዝፈተነሉ መገዲ ከም ዝኾነ ምስራኣና ሕጂ ልክ ኣኻባ ኢና ንብገስ ዘለና ማለት እዩ ስለዚ ነታ ፍትወት ስጋ ትብል ሒዝና እያ ክንከይድና ታና ፍትወት ተተርጊማ ዘላ ቃል ሄ ኤፒቶሚያ ትብል ቃል እያ ታ ኤፒቶሚያ ትብል ፅሙር ስም እያ እዚ ቃል እዚ ኣምር ርኹስ ወይ ቅዱስ ከይፈለየ ዝነድድ ስምዒት ወይ ዝነድድ ትምኒት ዝገልጽ ትርጉም ዝህብ ቃል እዩ በዚ መዛርዑ እዝን ነዚ ትርጉም ዝሓዚሉን ከዓ ኣብ ሓድሽ ኪዳን ኣስታት 38 ግዜ ኣቢሉ ወፊሩ ኣሎ እዚ ስም እዚ ንባዕሉ እውን ካብቲ ኤፒቶሚኦ ዝበሃል ፅሙር ግሲ እዩ መፅኡ እቲ ብቅድመ ጥምቀት ተለቂቡ ዘሎ ኤፒ ዝበሃል ቃል ደድሕሪ ወይ ኣብ ልዕሊ ኣብ ርእሲ ዘስምዕ ትርጉም ዝህብ መስተዋድዳይ እዩ እቲ ቱሞስ ዝበሃል መዛርዕ ስም ድማ ዝነድድ ስምዒት ብርቱዕ ስምዒት ትምኒት ሃረርታ ናፍቆት ወይ ከዓ በቲ ካልእ ገፅ ክወሰድ ከሎ ቁጣዓ ዝነድድ ቁጣዓ ዝቃፀል ዓይነት ቁጣዓ ወይ ከዓ ሰርኒቑ ስዒሩ ዝወፅእ ብርቱዕ ቁጣዓ ዘስምዕ ትርጉም ዝህብ ቃል እዩ ብዛዕባ እቲ ቁጣዓ ክዛረብ ከሎ እዚ ቃል እዚ መብዛሕትኡ ግዜ ኣብ ራእየ ዮሃንስ ንቁጣዓ ኣምላኽ ክገልፅ ወፊሩ ዘሎ ቃል እዩ ኣብዚ ግና እቲ ኣምር ቁጣዓ ዘይኮነስ ተመሳሳሊ ኮይኑስ ፍትወት ትምኒት ዝገልፅ ሓሳብ እዩ ዘለዎ ስለዚ በቲ መዛርዕ ግሲ ኣብ ሓድሽ ኪዳን 18 ግዜ ወፊሩ ኣሎ ክልቲኦም ብሓደ ምስ ተፀመሩ ድማ ደድሕሪ ሓደ ነገር ሃረር ምባል ወይ ደድሕሪ ሓደ ነገር ምንፋቅ ደድሕሪ ሓደ ነገር ምምናይ ብዛዕባ ሓደ ነገር ዝነድድ ስምዒት ምህላው ወይ ብዛዕባ ሓደ ነገር ብርቱዕ ስምዒት ምህላው ዘስምዕ ትርጉም ዝህብ ግሲ ኣቆሙ በዚ መዛርዕ ግሲ ዝን ነዚ ትርጉሙ ዝሓዚሉን ድማ ኣብ ሓድሽ ኪዳን 16 ግዜ ወፊሩ ኣሎ እቲ ኤፒቶሚያ ዝበሃል ፅሙር ስም ድማ ደድሕሪ ሓደ ነገር ሃረር ምባል ወይ ደድሕሪ ሓደ ነገር ምንፋቅ ወይ ደድሕሪ ሓደ ነገር ምምናይ ዘስምዕ ትርጉም ዝህብ እዩ ኣብ ሓድሽ ኪዳን ድማ መብዛሕትኡ ግዜ ንኽፉእ ፍትወት ክገልፅ እዩ ተዘውቲሩ ዘሎ ኣብ ተወሰኑ ጥቕስታት ግና ንቅዱስ ድልየት ክገልፅ እውን ወፊሩ ኣሎ ሉቃስ ምዕራፍ 22 ቁፅሪ 15-16 ዘሎ ገላትያ ምዕራፍ 5 ቁፅሪ 12 ብዛዕባ እቲ ድልየት መንፈስ ክብል ከሎ ማለት እዩ ኣብ ፊልጵ ምዕራፍ 1 ቁፅሪ 23 ኣብ ቀዳማይ ተሰሎንቄ ምዕራፍ 2 ቁፅሪ 17 ኣብዚኣቶም ጽቡቕ ንዝኾነ ድልየት ክገልጽ ይወፊሩ ዘሎ ስለዚ እቲ ቃል ኣምር ኣጓጉላይ ኣምር ርኹስን ቅዱስን የብሉን እቲ ድልየት ጥራሕ ዝገልጽ ስለዚ ምስ ተዓውደ ንባብ ተደኣ
مس كفو استتحاز خوينو كفو تمنيت يزغلص مالتي اتعودن باب بزعبا قدس ነገር ዝገልጽ አለ እንተዳ ኮይኑ ኸ ቅንዓት ንሰናይ ነገር ዝነድድ ቅንዓት ምህላው ይዝገልጽ ስለዚህ እቲ ፍትወት ተተርጉም ዘሎ ቃል ንባዕሉ ጥራይ አምርኹስ ወይ ቅዱስ የብሉን ማርቆስ ነቲ ኢየሱስ ክርስቶስ ዝመሃሮ ጽሕፎ ከሎ ወንጌል ማርቆስ ምዕራፍ 4 ቁጥር 19 ሓልዮት ዝዓለም እዚአን ምዕሻው ሃብትን ካልእ ትምኒትን ኢሉ أتكال تمنيت تترجم الله تا لويبات بالله تتقال إبيتوميا إلوا الله كال ويكاز ترى فخال تسمع قال يزلوا أتيوخ أنا تقال يحنق فرزيب ما يخون إلو تتقيم الله الله سلزي زعينة تمنيت زي أبتلبس بنتداهلين قال أملاخ به واتسابات كي عي بزي فرق خون يقبرو ايو مالتي حواريا يوحنس دما ابزحر غزي نتخفو مسفقاد املاخ زقارن فتوت سغاخ گلص يتطقيملو زلو ابت وانجيلو خانت يسوس زمهارو فتوت ديابلوس كگلص تطقيملو الله وانجيل يوحنس معراف 8 قصري 4 حواريا باولوس كانتم املاخ بتمنيت لبم سجا حد حدهم كحسرون رخصت أحلف الذهابهم كجلس تتقيملو الله رومي معرفة حد قصر عسران 4 كسا عسران 5 زل إزي بحفشة نايتي نزمت نعبدان جزار رسخة فنو مقبارز جلس حساب الله وبدحري جنا قصيلنا خنري خلنا بقصر عسران 7 عسران 8 نابيل مسورة ده ناب جبر صدم أبيلون أهتفو زورد عينت فتوات إمالتي حواريا بيتروس دما بو اب كداب كلا بيتروس معراف حدا قصري 4 بو تخبرتن عباين تصفى زرخبنا اب عالم بفتوت سغا خب زل طفات وصيكم تماقلتي تا املاخاوي بحر من تخطكونو ايلو انقي طفات زخون فتوت مخانو نغيرو الله نقول بولو اتا في توراس تبهال طفات تترجمه زلا طفات مبراس مبسباس زسمع حساب الله وسلازي تقاراني اتبهر املاخ يا مالتا طفات قال زلا نتراس قيل مطفا ايكونن مس املاخ اب منصر مسو تماناصيركا مسو زقارن عينت بحر خلوكا انتاينت خلوكا أموداتو خانت نابناي زل عالم جهنم نسخيد هيوت نخجلص استقال وفير الله سلازي تنقي طفات يزخو كم زخون نغيرنا الله اتناب سغا تترجمو زلتس ساركوس زبال قال كا حتي جنتيف يوزلو مالتي نصل قصري انستيتي صوتا وسانا يوتسم وي ارتيكولار ناون ات ساركس زبال سم يون ازو سم زدما لملم هيوت زلو وسغا تچباطي غوزاوي سغا وي بتمنت حتياتنت التجزئ حررتا خفات زسمع ترجم زهب سميو نقلب اللبت وي زبل غير ابكل تمقيليو الله بتقدم اي قصاتو تلملم هيوت زلو وسغا تچباطي غوزاوي سغا زبلكو بዛ አይነት ዝትርጉም خوفر كلو نزي غوزاوي سغا خغلص بتخال اي ترجمو وي الى سيبي زلو خغنا بفلاي بتمنيت حطياتنت تجزئ حررتا خفات زغلص حساب يزلو اتي قال ويتسم بزمزار اذن نزوما كلت تفلالي ترجماتو زياتهم حزيلون اب حدش كدان استات 150 غزي ابيلو وفيرو الله ابزوت ازغا نتي بتمنيت حطياتنت تجزئ حررتا خفات زغلص ترجمو وين تغوزاو سغا ترجم حزيل وفيرو خبال يكال ايوم مستعودن باب كنري خلنا غنا زياده نتي قداماي زغلص حساب الله وخنبل نخل اينا
حواريا يوحنس دما أبزا ملخت زيا سلسة جزيا وفير والله أبز حج زلنا يوم قدماي ملخت يوحنس معراف كلته قصر 16 أم معراف 4 خا أب قصر خلتن سلستن أبتم كلته دحروت وفرتاتو مالت أب قدماي ملخت يوحنس معراف 4 قصر خلتن سلستن نتجوزاوي سجا كريستوس كتقص يا فيرو ስለዚህ ኣብዚኣቶም ብዛዕባ ንርኹስ ዝገልጽ ኣይኮነን እቲ ሉምሉም ጉኡዛዊ ተጨባጢ ጉኡዛዊ ስጋ ዝገልጽ ትርጉም ሓዚሉ ወይ ከዓ ነቲ ክውንነት ስጋ ክርስቶስ ምስቶመ መሲላዊ ዝበልናዮም ደሶቲዝም ዝበልናዮም ስጋ ክርስቶስ نزنا هنا يمثل مبر كم زناتنا يكونن نزبل تمهرتي زقارن زل مالتي سلازي تهواريا يوحنس اب زخفل صحف زي تقيس وزل امر سغا اب صحفات هواريا باولوسن هواريا بيتروسن ان رخبو امر دامبر اب صحفات هواريا يوحنس ان رخبو امر يكونن اتابزا معراف كلته قطر 16 زل مالتي حواريا باولوس نأمر إذ سجى أزي أبتن صحفاته أبزم صعب التقصتات تقيسوا الله رومي معرف شدشته قصر 10 شعته معرف شوعته قصر 5 قصر 10 شمنته قصر 20 5 يقصل تم تقصتات بزحات سلازخونو أبو حلف اليوم كيدي أبزياتهم كلاتهم نترخص تمنيت حاتيات النت ويكأكفات زقل ترقم حزيلي وفي رزلهم حواريا بيتروس كا ابتخلا ايتم الاخت خلته غزي او في والله اب كدابه كلاي بيتروس معراف كلته اب قطر 10 اب قطر 10 شمنتن اتسغا تترغي مزل ساركس زبال قال غريخ ابزم تحبيرم زلو تقصتات حزيلو وفير زلو مسرتاو ترغم دما نمنفس املاح زصارر رخص فتوات زبلي كله دليتاتون شوهاتاتون أنصار منفس أملاخ زخونة دليت زغلص حساب يزلوا اتمسرت نايز حساب ازي كيدو خيدو ابز فطرت معراف شدشته قطر 3 نرخبو اذا امر سغا زدما نمجمرتا غزي ابتي እግዚአብሔር ንኖህ ተዛረቦ እግዚአብሔር ከአ ንሱ ስጋ ድማ እዩ منفسي مسب نحوارو اي صاررن سلازي زبون 120 عامت يكون بلا إلنا نسو سغا دما ايو تترجما زلا نقلب الله انا بشغام هو بصر تبل حركه اتا سغا تبل قال ابو الله بصر تترجمت قال مالتي تم عرب قرب تخلو أولاتنا بشر زبل قال الله بعرب مساخا بحدا ما بقول يا مالتي تقال بقى اللاتنا قلت اخل جن اتا جمع تترجمة زلا بتخكل زي تترجمت اتا قالنا ابرايسي بشاغام تبل قال ابا الله تا شاغا تبل قندق قال ابا الله تقال اب تغرينيا ونتقم اللاينا اب عرب الله شغغه خنبل نتقم الله قال يا مالتيو سغا سلازخونو يسخرو زبل حساب يزلوا نصرا امرو يبلومن بروح حساب يبلومن مس حساب املاخن مس فقاد املاخن زكسمامعن كقادون زخل حساب كحسب اي كالونيم زهاوتته حسابي زلوم كم زخون المخنيات كاسغا سلازخونه يمسبله قصيلشعو منفسين حوارو مسباي صاررن إلو نغيرنا الله لو إلو يدون روحي بأدم لعلام إلونا الله سلازي سغا سلازخونه انصارت منفس املاخ يو زدلي خفقاد املاخ زهاوتته التبارره عينت زطفه حساب اذا حسب مس منفس املاخ يصارر سلازي مزخ سمع زي خلسي نحوار منفس يصاررني يلنا الله تام صرار يلواز الله
أبولاتنا نقلبلا يا دون تبل إيه تعديني تبل قال تقرينيا نامس أخاب حدا مبوقليا مديان ويكا ديني تبل قال اللاتنا مموغات مرتع مفراد مكلاس مصرار زسم حساب تبقال إيه اتوم نبولي كيدان كاب إبرايستي أب غريخ زملسو وسبعة ترغمتي دما نتي أب زتغس زسقا تترغم زلو باسار زبهال قال إبرايستي ساركاس ترغمم والله فتوت اتسقا مس منفس እግዚአብሔር ዝጻረር فتوت مخانو دما بنصر تنغيرو الله تهواريا باولوس ابتم تحبيروم زلو تقصታት ገሊጽዎ ዘሎ فتوت ስጋኻ ኣብዚ ጥቕሲት ኣብዚ ተቀይሱ ዘሎ ክፍሊ ጽሑፍ ዘፍጥረት መሰረቱ ዝገበረ فتوت እዩ ስለዚ ብዛዕባ ትስጋ ዝብል ሓሳብ ኣብ ሓድሽ ኪዳን ዘሎ بتغكل كان استوعلو انت دا خوينا ابت مجمرتا تتقصل بوتا اينا نخيد زطرح زي كونه نزخونه يخون ارست خنصنع خلنا ابت مجمرتا تتقصل بوتا اينا نخيد ابت مجمرتا تتقصل بوتا خنكيد كلنا خا مجلسي مستمت قاستي قال تتحيزو زخيد مجلسي حركات او نرخبو لينا ስለዚህ ኣብዚ ዘፍጥረት ዘአክል መግለጽ حركات رخيبنا አለና حواريا باولوس دما ملو بملو بسغا زنبر ات زيد حنه وي بحدش زي تولد سب مخانو نغيرنا الله افسون معراف كلته قصر حدق ساعه 3 بمسرت الزخفل صحف افسون الزخا بسغا منبر كم نبرت اذا عالم زي منبر بمنفس موت مخان جزء حلقه سلطان اير تباهل زل سيطان مخانن ايو نتي بحدش لبدت زيد حانز قلص امر تسقاخا بتان قدسان رومي الصحافه لما لختو اب رومي معرافه شبعت قصر حمشته اب نبرت سقاخلنا ايلو هوتي غار هيمن ان تي اي ساركي ايلو والله نموت زخون فرن خفري بحق تنقانيقو اب تاكلاتنا تمنيت حطيات يحيي نبره ايلونا الله اب نبرت سغا ويكا اب بهيوت منبار اب سغانا نبرنا خلنا خبل تتقيملو الله ابتان قدسان قرنتو زصحاف لهم كلايت ملختو قداميت ملختو خبل متغباني خلايتي الى الله ارمكم انببوايكم ابتي اب حصر زلو قداماي قرنتوس الى يالله ابت بقالات صحيفه زلو خجن كلايت الى يالله احواتي انا خاكم نسغاويان هو اوساركينويس كم نقلع بكريستوس بر كم منفساويان كزاربكم ايكون اللين ايو ايلو غلصو حلف الياك خيده ساركينويس نو تبل الله راي واهم دحرتبكو ساركيكوس ابتم كالوت كوس يزلو ساركيكوس كبال كله زين تاينت بحريو زرعمه زسمع حساب يزلو ساركينوس نوس كون كله تدحرت تبقى زلقن انتاينت بحريو خمز خونه زسمع حساب يزلو سلازي كم زيد حانو مالوتي بخلا ازراربا كم زيد حانو غير خزاربكم يقدد الله يبلم الله ايد حانون كاين بالكا قصيلو خزاربم كله انتاي يلوم الله نقلب له كم قلعو بكريستوس كا يلوم الله سلازي ايد حانون كاين بال كم قلعو كريستوس يلو امين ميوم حصانات يمدلو ابدرجا قلعنت زلو يمه كم قبلهم كلهم تا تو اوست بالزلا ازان نصاصاري توساخ غسيا دحنات كلهم سي ازيف كم بحدش زي تولدو كنكم تنبرس لزلكم كم غير خزاربكم قد يخونن الله يبلم الله منفساوي امرو اندو خم زي بلم غير خزاربكم قد الله يبلم الله اتهواريا يوحنس ابزعمي منايو زلنا حرق تقيسو زل فتوت سغا دما نسو اتفتوت سغا اتزيد حنخ في البحر تفطر صبي
اتسقى تترجم زلسم بملك حتي جنتيف وي ورشايوت وفير مهلا ودما اتتتقيس زل فتوت نسو خاب تسقى زمنشون اتسقى زوننون انصار منفس املاخ زصارر فتوت مخانو اتسواسو ينجر الله نزحق زدما حواريا باولوس ابتان محبرات ولاد وردا غلاطيا صحافلن ملختو ابي غلاطيا معراف 5 قصري 17 خمزيل الله سغا الى الله باوقميت يالله راي وايهم هيغار ساركس نتمس منفس صارر يمنه النا الله كاتا زبل ويكاز صارر ويكاز قارن تسمع ترجم يزب منفس ونت مسغاز صارر يزمنه الو رايو ابو امبيرولنا الله اتا زمنه تترجما زلابت تግርኛና يلان ግን ርዱ ኮይና ቡ ከምዘላ ርዱ እዩ ማለት ተቃል ንቃላ ግን ከምዚ የላ ራይ ዋይኹመ ምክንያቱ እታ ኤፒ ቱመይ ትብል ኣብታ ካልኣይ ተሓረግ አይን ረኽባን ኢናብቲ ትግርኛና ግን እትዮም ዋለው ርዱ ወይካ አንደርስቱድ ብዝበሃል አይነት አምር ግን አቡ ከምህለው ትገርካ ትውሰድ ያ اتتدليوم انت خيت قبرو زياتهم مصاررتي يوم إلو نجيرنا الله حجتا مصاررتي تبلك على واتر ربي الوالله أنتي كيتاي أنصار التسلفو لك أخم نوج التسلفو تحدن صار تحدى خان صار تحدى التسلف يوم إلونا الله هواريا بيتروس وين أبتي قدام بيتروس معراف كل التقصر عصرتو حدا أتم فقراتي كما جايشن كم سدتنياتاتن مخرجكم الله كابتمس نفس الزواجة سجاو تمنيت رحقو إلنا الله مس نفسي زواجة إلنا الله ثقال برتع زبلت قال ياتنا موجة ترجم وازلو أبزي استراتي أنتاي تبليا كينات زبل حسابي زلوا وج اب حدا غزي كنت غزي زغبر كون كله ازغنا زمانو مولو اب وج زنبر تاوج كينات ስለዚህ ስጋ አንጻር ነፍስና ወግ ዘአወጀ ይብለናል ስለዚህ ጭነቅ ንዑ ብዝገበርካየ ዕረፍት ዘይብልካ ክትከውን ሰላምካ ክውሰድ ካቦ ሓሊፍኻ አእምሮኻውን ትክክል ሓሳብ ዘይሐስብ አይነት ንክኸውን ዝገብር አይነት ውግ ወይ ከአኩናት አንጻር ነፍስና ማለት አእምሮና ስሜዕትና ፍቃድና ውሳኔታትና ንዑ ኸነቃን ቆዝኽእል አይነት ድልየት ዘለዎ አንጻር ውግ ዘአወጀ ከም ዝኾነ ነጊሩና አሎ ስለዚህ ተቀዳመይት አብ ዓለም ዘላ ፍትወት ስጋ ይልና አሎ በከምዚ አወዲና ያለና አብ ዓለም ዘለንታይ ፍትወት ስጋ እዩ اتخلى يا بعلم زلو خاخ نغرنا خل فتوه انتي النا الله اتكايل وزل قلط في له حليفيو كخيد تحسابي زرزر كم زل يقصل كم زلو اذ نغرنا زلو اتنا فتوه تترجم زلو هي ابيتوميا زبل قدم زرعنا يو سلازخونه حلف الي كخيد ينعو ايك دغمنه انتي النا الله اوفتالموس زبحال سميو وصانايوت سم ايو اذا سم زدما وترنت عين زبل ترجم حازل زوفر سم ايو ابا حدش كيدان استات 103 غزي وفيرو الله نزم تخصيت اللهم زل تقصتات زياتهم دما ابغليهم نتقال نقال عيني اذا سمع ترجم حازلو مالت نزي غوزاوي اكل سغانا زخونه عيني أبقليهم كأنتي بأزراربا وستزي ويتأمرته عين إذا سمع ترجم حزيل وفيرو الله هوريا وهندس كام أبزا ملختو زي أسلستك زي وفيرو والله أبقدم يا ملختي وهندس معراف حدا قصر حدا معراف كلته قصر عسرته حدا حجخا قصر عسرته شديشتن رخب لنا اتسم بملك حت الجنتيف وريشايت وفيرو مهلا ودمه اتتقيسو زل فتوت أنتي زوننا فتوت مخانو اتسواسو ينقر الله فتوت أنتي إزقنا بهتا أمر زدلي
عينت فتوت إيو ريخايس كتعقب زدل مالتي نزل فتوت عين تزد ما يسوس كريستوس بعلو أبي ماتيوس معرفة حمشته قصر عسران شبعتن كسا عسران شمنتن زلو نتم قدامو تايتو زمو خمتبهل اللهم سمعكم اللهم أنا قنا نسبيتي خبه غاز تمتا كله بلب فتصيمو أبقى زموي إبلكم اللهو إلنا الله أتا خبه غاتا ترغي ما زلان نقلب الله بروستو إبيستمساي نساء تقال تنري أزلنا تمنيت ويكافتوت تترغي ما زلان قاليا سلازي تفتوت عيني بسقا زي قبر كاي حتيات بحساب كان بالبخان كتفتصم زقبر تخوله اللوا فتوت عينتي بأكل ويكا بسقا خي قبر كاي خلها بحساب كا وي بالبخان حط كتكون ويكا حط زقبر تخوله اللوا سبقنا بعين الرئيو مس تمنى بقبري ويبسقا خيفة سماون أي عرفني أكان نمنتاي كابت حرمي العلونة هزبي خمسة ساقيو إياسو مسحاتتو أما تعرف إياسو معرف شبعاتي قصر عسران حدن أبتتزمت حدث صبق بارنوسن سنارن كلته مئتي سيكال برورن حمسا سيكال زميزانو لسان ورقن مسرئخو شعو تمنيخو أما وصدكو انهو خاء أما أكل دنقاني أم مدري تبرور دما بتحتيو تحابيو الله إلو ملاسلو رأي ويخومي مسرئخو شعو تمنيخو أما وصدكو إلو الله أبتي ملسود ما مصري أخوه شو أتمنى أخوه ما وصد كوه زبل حرق نقلب الله نقص داويت دما نسبيت أوريا بعين رئيو مستمنيا وصدا أبكال أي سامي المعرف عصرت وحده قصر خلت تغسى 4 ظلم نقص داويت دحارب كن ما أملخ كل من كل دما مزمور 110 تشعتن قصر 33 كسى 4 ظلخن ريان خلينا نعينتي كامر اي كنتنت ملسن إلو لمنه إيوبون قنجور إيو تمني واخي حتى أب إيوب 30 حدن أب كتر حدن مساعينتي كيدان تآتاتخو كميل دعا ناب قنجو قلس كبل إلو نغره سلازي بزياري أبلنا حليفنا لنا تاسال سيتي نبرت تعبيت زبل حرق كتسلنا خنريو إنا أزي حرق زقنا بمسرة تاسرار عقالات قريخ تعبيت نبرت جي تسواسون عقاتكم قد فلكم يا حسابوا لي يخم نبرت تعبيت انت دايلون تعبيت نبرت انت دايلون انت يفل لي اللو بيت مهرتي انت الكان تمهرت بيت انت الكان انت يفل لي اللو بيت بلعي انت الكان بلعي بيت انت الكان انت يفل لي اللو راي ويخمه نتصز هواس خطنتنا خلهم من الباش قرب كبرهالنا يخل ايو اتنا بتعبيت تترجمو زلقال ابزي حتى سمايا يوت ايو ስለዚህ እሱ ይትቀንእቲ ስታይ ዘሎ ማለት እዩ ንጽል ቁጽሪ አንስተይቲ ጾታ ወሳናይወት ስም እቲ አላ ዞናይ ትብልቃልያ ዞናያ ትብልቃልያ ነቅልበሉ ኢና ወሳናይወት ስም እዩ ትዕቢት ተርጉምሎ ቀሰይልና እናራአናዮ ክንከይድ ኢና بمسرة تتقرنيانا نبرة تعبيت مبالو تعبيت نت النبرة كم زوننو يزغلص بزغنا تعبيت نبرة مبالنا اتي نبرة نت تعبيت كم زوننو إنا نقبر زلنا نري زلنا مالتي نقلب لينا إذا سمزد ما تعبيت تمكحتي زهرانت وي جهرانت زسمع ترجم زب سمعيو بزما زارعو إذن نزو ترجم زحازيلون كا بزي كأبزي ياقوب ترائيو
ኣብ ያዕቆብ ምዕራፍ 4 ቁጽሪ 16 ሕጂ ግና ብምጃሃርኩም ኢሉ ተጠቒሙላ ኣሎ ነቕልበሎ ትምኩሑ ኣለኹም ከምዚ ዝበለ ኩሉ ትምክሕቲ ኹፉ እዩ ኢሉ ተጠቒሙሉ ኣሎ ሐዋርያ ጳውሎስ ድማ ነቲ አላዞን ዝበሃል መዛርዕ ስም ክልተ ግዜ ተጠቒሙሉ ኣሎ ኣብ ሮሜ ምዕራፍ 1 ቁጽሪ 30 መሕሸኽሸኽቲ ሓመይቲ ኣብ ኣምላኽ ጽሉኣት ገፋዕቲ ኩርዓት ተዛሃርቲ ሰያታ ቃል አላዞናስ ተጣበብቲ እከይ ንወለዶም ዘይእዘዙ ኢሉ ተጠቒሙሉ ኣሎ ኣብ ካልኣይ ጢሞቴዎስ ምዕራፍ 3 ቁጽሪ 2 ከዓ ሽዑ ሰባት ፈተውቲ ርእሶም ክኾኑ እዮም እሞ ፈተውቲ ገንዘብ ተጃሃርቲ አላዞነስ ዕቡያት ተጻረፍቲ ንወለዶም ዘይእዘዙ ዘየማስኡ ርኹሳት ኢሉ ተጠቒሙሉ ኣሎ ኣብ መንጎ ኣብ ሮሜ ዘሎን ኣብ መንጎ ኣብ ጢሞቴዎስ ዘሎን ዘሎ ፍልሊ ናይ ሰዋሱ ጥራሕ እዩ ኣብ ሮሜ ዘሎ ብሕቲ ጻዕዳይ ወይ አኪዛቲቭ ኬዝ ዘሎ እቲ ኣብ ጢሞቴዎስ ዘሎ ከዓ ብሕቲ ሰማያይ ወይ ከዓ ኖሚኔቲቭ ኬዝ እዩ ዘሎ ካብ ሓሊፉ ግና ተቃል ሓደ እዩ እዚ ስም እዚ ንባዕሉ ድማ ካብቲ ዘላን ወይ ሳግም ዘስምዕ ትርጉም ዝህብ አሌ ዝበሃል ጉንዲ ቃል ዝመፀ ክኸውን ይከኣል እዩ እዚ ቃል እዚ ድማ በጋሚዶ ወይ ግዳም ሓደር ማለት ቬጋቦንድ ቋቅታ ወይ ዘይብሉ ኣለኒ ባህሊ ማለት ኳክ ሸሓጢ ማለት ማውንት ባንክ ዘስምዕ ትርጉም ዝህብ ቃል እዩ ሰብ ሓቅነት ብዘለዎ ነገር ክዛሃር ይኽእል እዩ ወይ ክጃሃር ይኽእል እዩ እቲ ትዕቢት ተተርጊሙ ዘሎ አላዞነያ ዝበሃል ቃል ግሪክ ዝገልጾ ዘሎ ዓይነት ዛህራ ግና ዛህራ ሓሶትን ተዃዕናንነትን እቲ ቃል ካታ ቀፂለ ገሊፀያ ዘለኹ ስዋገሪንግ ትብል ሓሳብ ኣዋንቢረያ ኣለኹ ስለዚ እቲ ሐዋርያ ዮሐንስ ኣብዚ ስፍራ ዝገልጾ ዘሎ ዓይነት ዛህራ ዘይብልካ ብባዶ ኾንቱ ዝኾነ ዛህራ እዩ ዘይብልካ ከለኻ ዝተፈኽና ንምዃን ትንግእ እናበልካ ምኽያድ ክትከይድ ከለኻስ ወይ ጋርካ ዳናጉኻ ወይ ገጽካ ገለ ምልክታት ናይ ትዕቢት እናሃበ ምኽያድ እቲ ንብረት ተተርጊሙ ዘሎ ተው ባየው ዝበሃል ቃል ከዓ ሕቲ ጀነቲፍ ወይ ወሪሻዮት ንጽል ቁጽሪ ተባዕታይ ጾታ ወሳናዮት ስም ማለት አርቲኩላር ናውነቲ ባዮስ ዝበሃል ስም እዚ ስም እዚ ድማ ህይወት ናብራ መነባብሮ ዘስምዕ ትርጉም ዝህብ ስም እዩ በዚ መዛርዑ እዝን ነዚ ትርጉም ዝሓዚሉን ድማ ብሓድሽ ኪዳን 10 ግዜ ወፊሩ ኣሎቶም ጥቕስታት ኣብ እምቢረዮም ኣለኹ በብሓደ ክጠቕሶምኒ ነቲ ጉዕዘ ህይወት ናብራ ህይወት መነባብሮ ህይወት ዝገልጽ ቃል ድማ እዩ ነቲ ብስጋ ኣብ ምድሪ ዝንበር ናብራ ብህይወት ምንባር ዝገልጽ ቃል እዩ ሐዋርያ ዮሐንስ ኣብቲ ዝቕጽል ምዕራፍ ማለት ኣብ ቀዳማይ መልእኽቲ ዮሐንስ ምዕራፍ 3 ቁጽሪ 17 ግናኸ ዝኾነ ይኹን ጥሪት ዝዓለም እዚኣ ዘለዎ ኢሉ ነቕልበሉ ኢና ኤከኤቶን ባዮን ተው ኮስሞ ኢልና ኣሎ ስለዚ ነዚ ዓለም እዚኣ መነባበሪ መንበሪ ዝኸውን ዘለዎ እዩ ዝብለና ዘሎ እሞ ሓው ተሸጊሩ ከለና ረኣዮስ ድንጋጹ ዝዓጽወሉ ፍቕሪ ኣምላኽ ከመይ ኢላ ብኡ ትነብር ኢሉ ተጠቒሙሉ ኣሎ ሉቃስ ድማ ነቲ ኢየሱስ ክርስቶስ ብምስላ ዝመሃሮ ክጽሕፎ ከሎ ኣብ ሉቃስ ምዕራፍ 8 ቁጽሪ 14 እቲ ኣብ እሾኽ ዝወደቀ እዚኣቶም እዮም ምስ ሰምዑ መገዶም ከይዶም ብሓልዮትን ሃብትን ጣዕሚ ንብረትን ንስኣ እታ ቃል ሄድ ኦን
توبايو تعمي نبرت يحنقو مفر ايفريون إلو تتغيملو ألم اتي سم بملك حت جنتيف وي ورشاي وفي رمهلاو دما اتي تعبيتن زهران اتي نبرت زوننو تعبيتن زهران مخانو يتسواسو نغرنا سلازي بمن نبابرو زعلم زيا محباي زبل حسابي زلو بنابرا ناي زعلم زيا ويكا ابزا مدر زيا بزلو هيوت محباي زهرام مخان مالت اتا زهرام تا جهرام تبل تقال تقرنيانا مستزهاري زبل قال عرب كاب حدا ما بقول رأيوني مبال ابزا علم زي بزنبر نابرا ويكا بزلو تريت ناي زعلم زيا خسر رأيوني مبال بستفلا لي عنت مقدك خوني خيليو هاو نوي حيك خيدني انا افتا ابليكيشنو مالتي بتريت كاك خوني خيلي بتحستخاك خوني خيليو ابزي يوحنس الزاربو زلقنا زي بالكا خلخاس كم زلقا خونكا قاق مبال ويكا قاق تا عينت زسمع حساب يزقل زلو سلازي تي اب عالم زلو كيقلص تواهيبنا زلو زهرا نبرت اي مالتي إذا مالت دما أبزخونه يكون زلك كمدراوي حلاف فلتت كونه وي تحستو وي تريت وحسنت مقبار وي متأمماني مسرت أو ترقم تقال بزي بالكا مزهار رسل زخونه دما اتقندس اسمع زل امر زي بالكاس كم زلك كامسلكا خطري مسعر ايو اتقال زسمع حساب دما رأيوني وي رأيو لي مبال ايو ازو دما نرأيو لي الكا زقبر كل نجر زكاتت مالتي زخونه يخون نجر كتقبر كالغاس رأيو لي كتبل سالساي تعبيت حرقنا إذا تقص زيا مالتنا إذا علم إذا خاب علم إي أمبر كاب أبوس أيكونن إلونا لنزيم كجلس صنحنا مالتي إذا زبل قالتهم ترقم تتقرينيا إيم وسيخم وأمبر تغندسم نبعلو أبتحدش كدان قريخ يلون سلازي كجمر كلوت أيكونن تترقم زل أوك زبهال قال نتسعيب وزل حرق بمولو ألو تاي كجبر زوفر قاليو إيو تترجمو زلق الكا استن زبهال سالساي أكال نصل قصريه اللوان عمل كات عنكسة أيمس زبهال قالي كاب زبل قالاب لنا إك زبل قال كاب تترجمه كاب وشتين وصائي كاب وشتين دقة كاب وشتين قدام زسمع ترجم زهب قاليو أبو تترجم زلا تو باتروس زبهال قال حتي جنتيف منقداي مالت سبجكتيف جنتيف كيز نصل قصري تبعتاي صوتا وسانايوت سم اتي باتير زبحال يو نغزيابير ابو تقيسيو سلازي اتابع عالم زلو زبلنا بسلست حرقات غرز غلصو ازي كاب ابو زوص ايكونن ازي እግዚአብሔር አቦ ምንጩ ዝገበረ አይኮነን እዚ ኣብ ትሕቲ ድርኺትን መሪሕነትን እግዚአብሔር አቦ ዘለሰብ ዘርእዮ ጠባይ ወይ ባህሪ አይኮነን ይዝብለና ዘሎ እዚ ሓሳብ ንስዩ ማለት እዩ እምበር ኢሉና አላ ዝበሃል ቃል ግና ወይ ካ እምበር ዘስምዕ ትርጉም ዝህብ እዩ نخلت حسابات منصر النصاصير الزري سلازي حواري يوحنس نتخاب املاح زخونه نغرن نتخاب عالم زخونه نغرن منصر مناصيرون اقارن حساب خصمرلو ايو قلصلو كاب ابو ايكونن مسملنا كاب يبلنا الحج خاطا اك تبل قلابولاتنا قدم زغر انايا عالم زبل قالالونا تو كوسمو زبل قاليو حتي جنتيف نصل قصري تبعتاي صوتا وسانايوت سمتي كوسموس زبحال قاليو ازي
أب قصر عسرت وحمشترت زحلف السمون نويح جذي وسيدنا سلز تنتن كواحد جدقي معك تنتنني على من أملاغن منشي خوينا منصر تمناصيرهم تقارينهم كم زلون رأيو سلزي فتوات سقا فتوات عينتي أتي نبرة تعبيت تترجم الزنبرة أنا جنا تعبيت نبرتي اللي ترجم يو زلهم زياتهم كاب علم يوم منشهم كاب علم يوم مستي كاب أملاخ زمنشو خا تقارنتي يوم مسعرتي يوم يبلنا الله أتي تترجم الزلة قال نسي تقدم زرعنا يه لذا هواري يوحنس أتوم تزرزيرهم زلوا فتوة سجا فتوة عينتي تعبيت النبرت كاب علم مخانم زمنشون زواتون إذا فلت زلوا نقطر عسرتو شدشته بخمسي ودينا إياه اللنا زيلنا بقطر عسرتو شبعته كغيد إيه قرب كنودع تداخلنا كنودع خنفتنينا ربع ساعات يا زلاتنا انت زي كوين جناب زمت زل جزي خنودعنا علم تحلف يا فتوة خاء أتنفقاد أملاخ زقبر جنا نزل علم ينبر إلنا علم تحلف يا فتوة خاء إلنا الله حجي أتعلم زبل قلت في له حلف إليك خيري دقاق مناس الأزرق أنا يوم أتتحلف يا تترجم ما زله para جتاي تبلكال سالسي أكل نصل قصري هلو أوان ما أكلاي عمد عملكاتي أنكس إتي para جؤو زبهال جسير زجسي زخا سموري تقدمي para زبل خوان كلا مس أبغدني أبتقى أب معرز سمع حساب الله إتي أبغو زبهال كند جند تجس خا ممرح مريحكا موساد مريحكا ممصا مريحكا مبصا حزر سمع ترجو مهب كلت يوم بحدا مستثمروا دما مريحكا محلاف مريحكا موساد مريحكا مخياد مريحكا مبصا حزر سمع حساب زهب ترجو مالوهم أب حدش كدان 10 جزي وفيرو الله الزقال ازي قدم رخيبنا يوم أب قطري شومن تبز معراف زي تزراري من اللنا نويح جزي وسيدنا كم بحدش بون باخاتكم من حق زغنة حدش تأزاز صحف لكم الله سألمات حالي فيه إلى الناس عون كنت انتنا خلنا يحلف الله كترقم متقبعات سواسوي لكم الله اتا باراجيتاي تبل هلو وان يا ارست وان اي كونتن سلازي سلمات يحلف الله لنا حجها عالم تحلف الله يبلنا الله اب كيدي وي مسرح محلاف يا زلا هوريا باولوس دما اب قداماي قرنطوس معراف شوعات قصري 30 حدن نبرت ذا عالم زيا حلافيو يلنا الله حجا حلافي يقبلنا خلونا ابزون باراغي يحلف الله يزبلنا زل نبرتنا إذا علم زيا بزعبات الطريتنا إذا علم زيا إذا نقرنا زلا يحلف إذا زي تكم زغون الله انت دلخا يخجبت انت دلخا زي تشبت زغون الله اقمع قلبه خينو زحلف الله مسرح ام مسرح محلاف إذا الله اتم بزع علم زيا تقوم خمسة تقوم يخونو إلنا اتقصي بملكة هلو اوان وفير مهلاو علم بغسالي سنيعة تحلف مهلاوات سواسي نقرالو اتقصي بملكة ما اكلاي عمد وفير مهلاو دما علم بعلا ببعلا ابعلو قبر محلاف الناقبرت تحلف مهلاوات سواسي نقرنا الله اتقصي بملكة عملكات عنكت وفير مهلاو علم تحلف مهلاوه نهوار يا يوحنس جهود كوينو زرعيو زنبرخون حق مخانة سواسو ينقر الله كسيلو خاء تترجم كايز بالقال الله الناس زرزر يقصل كم زلو إذ نقرنا زلو فتوة خاء يبلنا الله اتا فتوة تترجم زلو ابي توميا إلو واقدم زرعنا يا أنوحنا تزاتنا الله فتوة سقا فتوة عين تخطب الرخيبنا يا زلنا عملتي علم تحلف يا فتوة خاء يحلف إذ الله يبلنا الله أتي
فتوتا تا تباهل زل أوتو زبل تأوتو زبل نتعلم وكيل زقومه كندسميو سلازي في هواريا زنقرنا زلو اتغندسم بملك حت الجنتيف وفير مهلاوخا تتتقيس زل فتوت علم مخانو إذ نقرنا زلو هواريا بيتروس نحنا اتومه بأملاخا وحيلي تتصوعنا زدحنا كابتي أب عالم زلنا وسعنا بتصفى أملاخ تماغلتي زي حلف أملاخا وبهارين خون كم زلنا نجيرنا الله خمس خبل كلاي بيتروس معرف حد قصر بعته بوتا خبرتن عباين تصفى زرخمنا أب عالم بفتوة سجا خب زلت أفعات وسيكم تا وسيكم تبل زلق على رأينا أبو فوغونتس تبل قال تماقل تتأملخا وبهري من تخطكونو إلو تتغيم له الله اتوسينا تترجمو زلق على نقل بلوتي أبو فوغونتس زبهال قال حتى سماياي بزح قصري تبعتاي صوتا كالاي إرست وان جبيراوي عمد إي وسانا وتقصا وخصل اتي أبو فيو جاوز بهال قصيم اتأبوز بالبقرمي تلقي بزلة تفلي خامر حق تنسيل خامر حق إذا سمع ترقم زب مستوى دايو اتي فيو جاوز بهال كندو قند تقصد ما هاديم كا مصرقاف كاب حادقا قدعات هاديم كا مدحان هاديم كا موسى هاديم كا مرحق هاديم كا مطفع إذا سمع ترقم زب قصيم بزمزار عزن نزو ترقم زحازلن كا أب حدش كدان سلاسان كلتن جزي وفيرو الله كلت يوم بحده مسا تصمرو دما تفليخا هاديم كا مصرقاف وسيكا خاب حدقان قدعاتن هاديم كا مدحان تنسيل كا هاديم كا موسى وسيكا هاديم كا ممرقاف تفليخا هاديم كا رحق كا مطفا سمع ترقم زبقسي أقومو بزمزار عزن نزو ترقمو زحازيلن كا كاملو حدش كدان هواريا بيتروس ترايو أبزام الأخطو زياء تراي سلسة جزية تتقيم اللو ظلم أبز معراف حدا قصر بعته معراف كلته قصر عصرتو شمنته قصر عسراون أبتي قد ممغص علي اتا فوجيتيف تملك على الانجليز كابزي أزمت أتيا مالت سبك أتيلو بمنقست زهدان مخلص عنا هذا ما سنبر سلسين كي تتحاز كي تقبت هادم كان موسى إذا سمعت رقم إزلوا أبتي خلاي بيتروس معراف كلتي قصر عصرتو شمنتي خاخنا قرنا كله اتاقالا أو تتقيم الله الله حج قرب زملتو إلو تتقيم الله الله اتانا بزملتو تترقيم الله أبو بيو غونتاس تبالكاليا بسالساي درجة أبتي معراف كلتي قصر عسرة نقلب اللهم كاب تاريخسات علم عمليتهم بفلتات قويتانان مدحانينان يسوس كريستوس كاب تاريخسات علم عمليتهم كم بحدش بقى تتألفهم تتسعروا كاب تقدما يوم سدحرا يوم سجدد إزخون إلو تتقيم الله أبو فوغونتس تغال نساء أمنتي حنسا كاب فتوة علم بمدحانينا يسوس كريستوس عمليتنا مسوسعنا كم بحدش بقى تتألفنا خين السعر كالسالي قدلي علونا علم بفتوة خط الالفنا خط سعر كله نحنا دما علم فتوتان يحلفو خمزلو فليتنا بقالي خابا نملتنا خنوص إزقبانا زقبانا تكون متقبا زقبانا أريمكم عم ببوايهم نقول سلمون توم كفتوة علم أمليتهم بفرحات أملاخ زمالالسو عصبي رخب مخانم عم بالسالي عسران كلتن قصر بعته عصبي تحتنان فرحات جزيئة بهرنسي هابتن كبرتن هيوتن إيلو نجيرنا الله كسيلة إتي فقاد أملاخ زقبر جنان زل عالمين بر زبل حساب كلت فيله خداي نزات قصزيا تا جنا تترجي ما زلا قال ديت بالقلا بولاتنا نخلت حسابات منصر مناصر مناصرن أقارن ختمر زوفر مستعمر أيو
حواري يوحنس دما نزحرق زي مستبقدمي زل حرق منصر مناصيرو ان اقارنه حسابو ختمرلو او فيرو زلو ابت بقدم زل حرق عالم تحلف يا فتوتا خا إلنا صنيح نبره حجي دما نزغنا تترجم زل دز بحال قراناي مسص امراي زامرحو اتفقاد املاح زغبرغنا نزل عالم ينبر إلو اي حلفنيو نزل عالمي صنيحو قيمو زنبر كبل تتقيملو الله اتفقاد تترجمو زلو تو تلما زبحال قال حتى سماياي نصل قصري اغواغولاي صوتا وسانايو سم تلما زبحال سمي زي فقاد فتاو دليت تمنيت علامه امامه زسمع ترجم زب سبي اب حدش كيدان استات 64 غزي ابيل وفير زل سمكاي ابزا ملخت زيات رايكا شدشت غزي نفقاد املاح يغلص وفيرو الله اتا املاح تترجمو زلت توثو زبحال ربحتا اتتيوس زبحال زوتر مصوعنا املاح يو حلف اليك خيد ايه ابزا ملختي زيات راي 63 غزي تتقيسو الله اتي سم بملك حت الجنتيف وريشايوت وفير مهلاوخا اتتقيسو زل فقاد نصو فقاد املاح مخانو اتسواسو ينغرالو اتفقاد املاح تترجم زلو تو تلما ثوثو وزبحال حرق دما بالتفلالي ملكعاتو ابزم صعب تقصتات وفير الله فقاد املاح ابزم تم تقصتات امبيريا مالو ببحدن خلاته ما كتقصمن ايه نزياتهم كإننا خنصنعهم كلنا خات فقاد أملاخ انتاين كم زخونة بفلاي بجهود أم مصحف قدس تقليص الله نعاتهم رينا خنفلت أي كألنا إيم أبزم توسطات زياتهم دم أبقليهم فقاد أملاخ انتاين مخانو تنجيرو الله خم بعل يترو قدام يتسلم كمعرف 4 قطر 3 قدسنا ويبقدسنا من باري لنا الله معرف حمش قطر 10 شومن تخل ساعه مسجنت مخانين ابل نغيرنا الله اب قليهم كافقاد املاح انتي مخانو مرمرنا خنفلطون املاح املاح كفلطنا خنصلين تنغيرو مننا الله روميه معرف 10 كلته قطري خلته افسون معرف حمش قطر 10 شبعته اب قولسيه معراف حاده قصر تشعته ابزياتهم كانت فقاد املاح نحنا مرمرنا ون كندليو كنرخبو املاح كغلصلنا ون كنصلي تنغيرنا الله بحفشو غنات فقاد املاح ابت بمغلاه እግዚአብሔር ተዋሃበን املاحاتن في سوت تصحفن قدس صحف انا انرخبو اتصحفه ملخت ابراويان دما املاح نفقادو خغبرو تبقعم ببراكي خمس خبل لما نلم إبراويان معرف 13 قطر 20 حدن أملاخ سلام جنا نتبنا إزال العالم دم كيدان عبقواسا أباقي عقويتنا يسوس كريستوس كموتات زتن سؤم بيسوس كريستوس أبقن ميوبه زبلو أباخاتكم إنا قبره بسناي قبر الزبالة كل فقاد خطقبرو يبقعكم إلو كابز العالم نزل العالم نو خبري يخنو إلو سألي الله معلو بدرجة بأزرار براكي ديرو نقص داويت نقص قبل نقود إلى يالهم نقص داويت دما بزعبا اتمسيح تنبيت كنقر كله مزمور 4 قطري شمنته شعو انه مساكو ابتطقلو المصحف سلي تصحيفو الله املاخي فقاد كان مقبر بهقا اللون حق خاون ابو يطلبي يقبلكو إلو نقيرنا الله نزيم مستاب إبراويان معراف 10 ميتين شوعاتن قري يظلخو أريمكم أنببوئيكم معراف 10 أب قطر شوعاتن أب قطر 10 تنقيرنا زلو بزعباتي من لباس سجان بوز مس خار سعيب زمس مسواتها ومتبجنة يسوع كريستوس قلصي مالتي أصاف تزمراي كا
ኣብ መዝሙር 143 ኣብ ቁጽሪ 10 ንስኻ ኣምላኸይ ኢኻ እሞ ምግባር ፍቓድካ መሃረኒ ሰናይ መንፈስካ ብቁኑዕ መገዲ ይምርሐኒ ኢሉ ጸልዩ ኣሎ እዚ ልማኖ እዚ ከዓ ኣካል እቲ ኣብቶም 5 ጥቕስታት ተጻሒፉ ዘሎ ጸሎት እዩ ማለት ቁጥሪ 8 ክሳዕ 12 ዘሎ እግዚአብሔር በተሳህልኻ ማለት ሕሰደኻ ተባሂሉ ዘሎ ምሕረቱ ገይሩ ዝኸደላ መገዲ ኸፍልጦ ለመነ ኣብ ቁጥሪ 8 ቁጥሪ 11 ነጻጺርና ንርአዮ ካልኣይ እግዚአብሔር ዕቁባኡ ኮይኑ ካብ ጸላእቱ ኸናግፎ ለመነ ኣብ ቁጥሪ 9 ምዕራፍ መዝሙር 140 ቁጥሪ 1 መዝሙር 142 ቁጥሪ 6 ነጻጺርና ንርአዮ ሳልሳይ እቲ ሰናይ መንፈስ እግዚአብሔር ብቁኑዕ መገዲ ክመርሖ ለመነ ቁጥሪ 10 ራብዓይ እግዚአብሔር ብጽድቅኻን ብሳህልኻን ኣብ ቁጥሪ 8 ጽድቅኻ በጸደቅኻ ብሳህልኻ ወበሐሳደኻ ጌርካ ንጸላእተይ ኣጽኒትካ ብህይወት ኣንብረኒ ኢሉ ለመነ ቁጥሪ 11-12 ንርአዮ ኢና እታ ደጋጊመ ቅድሚ ሕጂ ተዛሪበሉ ኣለኹ ተሓሰድ ዝብል ንሕና ነቲ ሓሳድ ዝብል ቃል ንኽፉ ኢና ንጥቀመሉ እቲ ሕሰድ ዝብል ቃል ግና 99 ካብ 100 ኣቢሉ ኣብ ብሉይ ኪዳን ወፊሩ ካብ ዘሎ ነቲ ዝዓበየ ደረጃ ፍቕሪ ኣምላኽ ዝገልጽ ቃል እዩ ስለዚ እቲ ዝነብር ንዘለዓለም ዝነብር እቲ ዝገብር ኢሉና ኣሎ ፍቃድ ኣምላኽ ዝገብር ሰዓታ ቃል ኣብ ኡላትና መልክዕ ህልውእዋን ገቢራዊ ዓምድ እያ ዘላ ግሳዊ ቅጽል ይሕልፍ ኢለዮ እኸይድ ኣለኹ ኤይስ ኢሉና ኣሎ ዕላማ ዝገልጽ መስተዋድዳ እዩ ንዘለዓለም ኢሉና ኣሎ ኣይኦን ዘመን ግዜ ዝገልጽ ቃል እዩ ንዘለዓለም ተተርጊሙ ዘሎ ኤይስቶን ኣይኦና ዝበሃል ሓረግ መስተዋድዳየት ድማ ንዘለዓለም ንዲማ ንሓዋሩ ዘስምዕ ትርጉም ዝህብ ሓረግ እዩ በዚ መዛርዑ ዝን ነዚ ተገሊጹ ዘሎ ትርጉም ሓዚሉን ከዓ ማለት ንዘለዓለም ክብል ኤይስቶን ኣይኦና ዝብል ኣብዞም ዝስዕቡ ጥቕስታት ወፊሩ ኣሎ ሕጂ እቲ ግዜና ሕልፍ ኢለዮ ክኸይድ ግን ንርአዮ ኣንፈቱ ኣብ ቅድሚት ንዘሎ መወዳእታ ንዘይብሉ ዘለዓለምነት ዝገልጽ ሓረግ መስተዋድዳዮት እዩ ይነብር ኢሉና ኣሎ ተቓል ደጋጊምና ዝረአናያ መነይ ትበሃል ቃል እያ ህልው እዋን ገቢራዊ ዓምድ ኣመልካቲ ዓንቀጽ እቲ መነኦ ዝበሃል ግስ እዩ እዚ ግስ እዚ ድማ መንባር መጽናሕ ብቕጻል ጸኒዕካ መንባር ዘስምዕ ትርጉም ዝህብ ግስ እዩ ኣብ ሓድሽ ኪዳን ኣስታት 118 ግዜ ኣቢሉ ወፊሩ ኣሎ ደጋጊምና ዝረአናዮ እዩ ካባታቶም ከዓ ኣስታት 67 ግዜ ኣቢሉ ማለት ካብ ፍርቂ ቁርብ ዝያዳ ሃዋርያ ዮሃንስ ኣብ ኩላተን ተንጽሑፋቱ ኣውፊርዎ ነዚኣቶም ቅድም ደጋጊምና ስለ ዝረአናዮም ሕልፍ ኢለዮ ክኸይድ ስለዚ ትግሲ ኣብዛ መልእኽቲ እዚኣ ብሕብረት ምስ ኣምላኽ ንዘለዓለም ዝነብር ህይወት ክገልጽ ተዘውቲሩ ዘሎ ኣብዚ ስፍራ ዝግና ኣብ ርእሲ እቲ ብሕብረት ምስ ኣምላኽ ንዘለዓለም ዝነብር ህይወት ምንባር ዝብል ሓሳቡ ብርግጽ መወዳእታ ዘይብሉ ህይወት ምንባር ዝብል ሓሳብ ተወሲኽዎ ኣሎ ምስቲ ዓለም ሓላፊት እያ ዓለም ተሓልፋላ ዝብል ምሳይ ተቃሪኑ ዘሎ ማለት እዩ ስለዚ ንዘለዓለም ክነብር ዝደሊ ምስ ኣምላኽ ብሕብረት ክነብር ዝደሊ ፍቃድ ኣምላኽ ይገብር ኩሉ ክሓልፍ ከሎት ዝገበሮ ዘበለ ጠፋኢን ባዶ ጥሩሑ ኣብ ኢዱ ዋላ ሓንቲ ዝቁፀር ዘይብሉ ኮይና መወዳእታ ክርከብ ዝደሊ ከዓ ዓለምን ፈትወታን እናገበረ ይነብር እዩ ዝብለና ዘሎ ኣብ ብሉይ ኪዳን ኣምላኽ ካብ ጥንቲ ኣምላኽ ምዃኑ ብተደጋጋሚ ተነጊሩሎ ሙሴ ባርያ ኣምላኽ ኣብ ዘዳግም 33 ቁጥሪ 27 እቲ ኣምላኽ ጥንቲ
إليه قادم منبري خايو اتنزل على ماويان كلا صمدما أبتحت اللوا نسألائي خاب كني خاسوغو طفاءت بدما بله إلو نجيرنا الله داويت باري أملاخ دما أم مزمور 55 قصر 19 أيلوتون نأملاخ يفرهون إيام أمه كابتن تزنبر زلو إلنا الله نسأه ويشب قدم إلنا الله أملاخ سمعيكم الله سلم إيو بله أصاف إتي زمارة كا ناي تايبينج يقالوا وارينكم أم ببويهم أم مزمور 74 كسر 10 وكلته جناخه إتأمّاك المدري قبرتات مدحان سقبر زلو أملاخ كابتنتي نقوسي إلونا الله نسا نبي أمباكم دما معرف حد قصر 10 وكلته وغزيابير أملاخي قدسين كابتنتي أته ميك أدم إلو والله نسخادو أيكون كان نحنا أين موتن وغزيابير نفردي أمبر كايوم التخوحي نمغطعة سرت كايوم إلي تتغيم الله هواري وهنس دما كم تأملخ كابتن تنزل عالم سني إذن برزالله اتفقاد أملخ زقبر أمان دما كوم نزل عالم سني يخنبر مخاني وزرقا قسلنا زالله غزيابير أملخ مسجن بخمس ودينا يالنا قرب 5 دقائق يحلف الله أمون قد تلتلخ قدفا سلا زيد الله خيوم أي تحازو ليخمه زمت زالله صومون كاب قصر 10 وشوم منتين حزنا يخن كيد أبزي أخت أخلني